بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عمرے کا سفر اللہ بزرگ و برتر کی خالص عنایت اور نوازش کے نتیجے میں بہت راحت اور آرام کے ساتھ مکمل ہوا۔ مولانا خالد اور ان کی بیگم اور ان کے صاحبزادے ان حضرات نے راحت پہنچانے کے ہر امکان کی مکمل رعایت کی۔ دل سے ان کے لیے دعائیں نکلی۔ اللہ تبارک و تعالی سب کو ایسی فرما بردار اولاد عطا فرمائے۔ 4 عمرے ہوئے۔ ایک عمرہ مدینہ طیبہ سے مکہ مکرمہ روانہ ہونے کے وقت ذوالحلیفہ سے شروع ہوا۔ دوسرا عمرہ تنعیم سے کیا۔ تیسرا عمرہ جہرانہ سے کیا اور چوتھا عمرہ حدیبیہ سے کیا۔ جامعہ فاروقیہ کے فضلاء مدینہ طیبہ میں بھی ملتے رہے اور ملاقات کے لیے قیام گاہ پر آتے رہے۔ مکہ مکرمہ میں بھی یہی صورتحال رہی۔ مختلف مجالس میں علماء کے ساتھ، اہل علم کے ساتھ علمی مسائل پر گفتگو بھی ہوتی رہی اور مذاکرات بھی ہوتے رہے۔ سب حضرات نے بہت دعائیں دی اور یہ فقیر آپ کے لیے مسلسل دعائیں کرتا رہا۔ اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے۔ واپسی پر چونکہ مکہ مکرمہ سے سفر کا اہتمام اور پھر اس کے لیے ایک انتظام، اس کی بنا پر تھکن ہو گئی، یہاں آ کر بخار ہو گیا۔ الحمدللہ اب وہ کیفیت ختم ہو گئی۔ مدینہ منورہ میں بہت بارشیں ہوئی، کوئی ٹھکانہ بارشوں کا نہیں تھا۔ معاہدہ شریف میں روزانہ حاضری کی سعادت ملی۔ ریاض الجنہ میں نفلیں پڑھنے کی توفیق بھی روزمرہ ہوتی رہی۔ جنت البقیع کی حاضری بھی الحمدللہ نصیب ہوئی اور وہاں دوستوں نے جس شفقت کا، جس محبت کا اور جس اکرام کا اہتمام کیا، اس کی مثال بھی بہت کم ملتی ہے۔ حرم شریف میں مکہ مکرمہ میں مغرب کی نماز میں حاضری ہوتی تھی
ईशा तक वहाँ रहते थे। उसमें बहुत से उलमा और जामिया के फुज़ला वो इकट्ठे हो जाया करते थे। पुराने लोग जिनका ज़हन में कोई तसव्वुर नहीं था, वो भी आए और उन्होंने कहा कि हमने भी आपसे जामिया में पढ़ा है। कोई किस्सा सुनाता था, कोई किस्सा सुनाता था। बहरहाल हम जैसे आपके सामने मजबूर हैं, इस मजदूरी की हालत में बज़ाहिर इसका इम्कान नहीं था, लेकिन अल्लाह ने बहुत करम फरमाया। शुरू करो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि الذي هدانا للإسلام والإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ونور قلوبنا بعلوم الحديث والقرآن، والصلاة والسلام على سيد الخلق والبشر المبعوث إلى الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه الذين هم بذلوا حياتهم لنشر علوم الحديث في كل زمان في جميع الدول والبلدان، سيما أسلافنا ومشايخنا في الهند والباكستان. أما بعد، فبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة الثقة أمير المؤمنين في الحديث ورأس المحدثين في القديم والحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ومتعنا الله تعالى بعلومه آمين. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الزكاة. باب وجوب الزكاة وقول الله عز وجل: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وقال ابن عباس رضي الله عنهما: وبه قال حدثني أبو سفيان فذكر حديث النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يأمرنا بالصلاة والزكاة والصلة والعفاف. وبه قال حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد عن زكريا بن إسحاق عن يحيى بن عبد الله بن الصيفي عن أبي معبد عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فقال: ادعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله، فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. فإنهم أطاعوا لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم. وبه قال حدثنا في فقرائهم. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة عن محمد بن عثمان بن عبد الله بن موهب عن موسى بن طلحة عن أبي أيوب أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أخبرني بعمل يدخلنا الجنة. قال: ما له؟ وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرب ماله، تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحمة. وقال بهز قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن عثمان وأبوه عثمان بن عبد الله أنهما سمع موسى بن طلحة عن أبي أيوب عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. قال أبو عبد الله: أخشى أن يكون محمد غير محفوظ، إنما هو عمرو. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الرحيم قال حدثنا عفان بن مسلم قال حدثنا وهيب عن يحيى بن سعيد بن حيان عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المكتوبة، وتؤدي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان. قال: والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. وبه قال حدثنا مسدد عن يحيى عن أبي حيان قال حدثني أبو زرعة عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا حماد بن زيد
قال حدثنا أبو جمرة قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم يقول قدم وفد عبد القيس على النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا يا رسول الله إن هذا الحي من ربيعة قد حالت بيننا وبين كفار مضرة ولسنا نخلص إليك إلا في شهر الحرام فمرنا بشيء نأخذه عنك وندعو إليه من وراءنا. قال آمركم ب4 وأنهاكم عن 4: الإيمان بالله وشهادة أن لا إله إلا الله وعقد بيده هكذا وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وأن تؤدوكم كما غنمتم وأنهاكم عن الزباء والحنتم والنقير والمزقة. وقال سليمان وأبو النعمان عن حماد الإيمان بالله شهادة أن لا إله إلا الله. وبه قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة عن الزهري قال حدثنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم قال لما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وكان أبو بكر وكفر من كفر من العرب فقال عمر كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة فإن الزكاة حق المال والله لو منعوني عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلتهم على منعها. قال عمر فوالله ما هو إلا أن قد شرح الله صدر أبي بكر فعرفت أنه الحق. باب البيعة على إيتاء الزكاة فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين. وبه قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي قال حدثنا إسماعيل عن قيس قال جرير بن عبد الله بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة والنصح لكل مسلم. باب إثم مانع الزكاة وقول الله تعالى والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله إلى قوله تعالى فذوقوا ما كنتم تكنزون. وبه قال حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد أن عبد الرحمن بن هرمز الأعرج حدثه أنه سمع أبا هريرة يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم تأتي الإبل على صاحبها على خير ما كانت إذ هو لم يعط فيها حقها تطوأه بأخفافها وتأتي الغنم على صاحبها على خير ما كانت إذ لم يعط فيها حقها تأطوها بأزلافها وتنتحر بقرونها. قال ومن حقها أن تحلب على الماء. قال ولا يأتي أحدكم يوم القيامة بشاة يحملها على رقبته لها يعار فيقول يا محمد فأقول لا أملك لك شيئا قد بلغت ولا يأتي ببعير يحمله على رقبته له رباع فيقول يا محمد فأقول لا أملك لكم شيئا قد بلغت. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن أبيه عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من آتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامة ثم يأخذ بلهزمتيه يعني بشدقيه ثم يقول أنا مالك وأنا كنزك. ثم تلا ولا تحسبن الذين يبخلون الآية بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. باب ما أدي زكاته فليس بكنز لقول النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون 5 أواق صدقة. وبه قال حدثنا أحمد بن شبيب بن سعيد قال حدثنا أبي عن يونس عن ابن شهاب عن خالد بن أسلم قال خرجنا مع عبد الله بن عمر فقال أعرابي أخبرني عن قول الله تعالى والذين يكنزون الذهب والفضة. قال ابن عمر من كنزها فلم يؤد زكاتها فويل له إنما كان هذا قبل أن تنزل الزكاة فلما أنزلت جعله الله طهرا للأموال.
وبه قال حدثنا إسحاق بن يزيد قال أخبرنا شعيب بن إسحاق قال أخبرنا الأوزاعي قال أخبرني يحيى بن أبي كثير أن عامر بن يحيى بن عمارة أخبره عن أبيه يحيى بن عمارة بن الأبي الحسن أنه سمع أبا سعيد يقول قال النبي صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون 5 أواق صدقة ولا فيما دون 5 زوج صدقة وليس فيما دون 5 أوسق صدقة. وبه قال حدثنا علي بن أبي هاشم سمعه شيئا قال أخبرنا حسين عن زيد بن وهب قال مررت بالربزة فإذا أنا بأبي ذر فقلت له ما أنزل منزلك هذا قال كنت بالشام فاختلفت أنا ومعاوية في الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله. قال معاوية نزلت في أهل الكتاب فقلت نزلت فينا وفيهم فكان بيني وبينه في ذلك فكتب إلى عثمان يشكوني فكتب إلي عثمان أن اقدم المدينة فقدمتها فكثر علي الناس حتى كأنهم لم يروني قبل ذلك فذكرت ذلك لعثمان فقال لي إن شئت تنحيت فكنت قريبا فذلك الذي أنزلني هذا المنزل ولو أمروا علي حبشيا لسمعته وأطعته. وبه قال حدثنا عياش قال حدثنا عبد الأعلى قال حدثنا الجريري عن أبي الأعلى عن أحنف بن القيس قال جلست قال وحدثني إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الصمد قال حدثني أبي قال حدثنا الجريري قال حدثنا أبو العلاء بن الشخير أن أحنف بن قيس حدثهم قال جلست إلى مائن من قريش فجاء رجل خشن الشعر والثياب الهيئة حتى قام عليهم فسلم ثم قال بشر الكانزين برصف يحمى عليه في نار جهنم ثم توضع على حملة ثدي أحدهم حتى يخرج من نوض كتفه وتوضع على نوض كتفه حتى يخرج من حملة ثديه يتزلزل ثم ولى فجلس إلى سارية وتبعته وجلست إليه وأنا لا أدري من هو فقلت له لا أرى القوم إلا قد كرهوا الذي قلت قال إنهم لا يعقلون شيئا قال لي خليلي قال قلت ومن خليلك قلتاني قال النبي صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر أتنصر أحدا قال فنظرت إلى الشمس ما بقي من النهار وأنا أرى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يرسلني في حاجة له قلت نعم قال ما أحب أن لي مثل أحد ذهبا أنفقه كله إلا 3 دنانير وإن هؤلاء لا يعقلون إنما يجمعون الدنيا ولا والله لا أسألهم الدنيا ولا أستفتيهم عن دين حتى ألقى الله. باب إنفاق المال في حقه. وبه قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن إسماعيل قال حدثني قيس عن ابن مسعود قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا حسد إلا في 2 رجل آتاه الله مالا فسلته على هلكته في الحق ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها. باب الرياء في الصدقة لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر إلى قوله والله لا يهدي القوم الكافرين. قال ابن عباس صلى ليس عليه شيء وقال عكرمة وابل مطر شديد والطل الندى. باب لا يقبل الله صدقة من غلول ولا يقبل إلا من كسب طيب لقوله تعالى قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. باب الصدقة من كسب طيب لقوله تعالى يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وبه قال حدثنا عبد الله بن منير سمع أبا النبي قال حدثنا عبد الرحمن وهو ابن عبد الله بن دينار عن أبيه عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب فإن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبه كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. تابعه سليمان عن ابن دينار وقال ورقاه عن ابن دينار عن سعيد بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم
ورواه مسلم وأبي مريم وزيد بن أسلم وسهيل عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب الصدقة قبل الرد. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول تصدقوا فإنه يأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فلا يجد من يقبلها يقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها فأما اليوم فلا حاجة لي فيها. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال فيفيد حتى يهم رب المال من يقبل صدقته وحتى يعرفه فيقول الذي يعرفه عليه لا أرده. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا أبو عاصم النبيل قال أخبرنا سعدان بن بشر قال حدثنا أبو مجاهد قال حدثنا محب بن خليفة الطائي قال سمعت عدي بن حاتم يقول كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاءه رجلان أحدهما يشكو العينة والآخر يشكو قطع السبيل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أما قطع السبيل فإنه لا يأتي عليك إلا قليل حتى تخرج العير إلى مكة بغير خفير وأما العينة فإن الساعة لا تقوم حتى يطوف أحدكم بصدقته فلا يجد من يقبلها منه ثم لا يقفن أحدكم بين يدي الله ليس بينه وبينه حجاب ولا ترجمان يترجم له ثم لا يقولن له ألم أوتك مالا فلا يقولن بلى ثم لا يقولن لن ألم أرسل إليك رسولا فلا يقولن بلى فينزل عن يمينه فلا يرى إلا النار ثم ينزل عن شماله فلا يرى إلا النار فليتقين أحدكم النار ولو بشق تمرة فإن لم يجد فبكلمة طيبة. وبه قال حدثنا محمد بن العلاء قال حدثنا أبو أسامة عن بريد عن أبي بردة عن أبي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأتين على الناس زمان يطوف الرجل فيه بالصدقة من الذهب ثم لا يجد أحدا يأخذها منه ويرى الرجل الواحد يتبعه 40 امرأة يلذن به من قلة الرجال وكثرة النساء. باب اتقوا النار ولو بشق تمرة والقليل من الصدقة. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربة إلى قوله من كل الثمرات. وبه قال حدثنا أبو قدامة وعبيد الله بن سعيد قال حدثنا أبو النعمان هو الحكم بن عبد الله البصري قال حدثنا شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن أبي مسعود رضي الله عنه وعنهم قال لما نزلت آية الصدقة كنا نحامل فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا مراء وجاء رجل فتصدق بصاع فقالوا إن الله لغني عن صاع هذا فنزلت والذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم الآية. وبه قال حدثنا سعيد بن يحيى قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن أبي مسعود الأنصاري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمرنا بالصدقة انطلق أحدنا إلى السوق فيحامل فيصيب المد وإن لبعضهم اليوم ل100,000. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الله بن معقل قال سمعت عدي بن حاتم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اتقوا النار ولو بشق تمرة. وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني عبد الله بن أبي بكر بن حزم عن عروة عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت دخلت امرأة معها ابنتان لها تسأل فلم تجد عندي شيئا غير تمرة فأعطيتها إياها فقسمتها بين ابنتيها ولم تأكل منها ثم قامت فخرجت ودخل النبي صلى الله عليه وسلم علينا فأخبرته فقال النبي صلى الله عليه وسلم من ابتلي من هذه البنات بشيء كن له ستر من النار. باب فضل صدقة الشحيح صحيح لقوله تعالى وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت إلى آخره.
إلى آخرها. وقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة الآية. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا عمارة بن القعقاع قال حدثنا أبو زرعة قال حدثنا أبو هريرة رضي الله عنه وعنهم قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أي صدقة أعظم أجر؟ قال أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان. باب. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن فراس عن الشعبي عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم قلنا للنبي صلى الله عليه وسلم أينا أسرع بك لحوكا؟ قال أطولكن يدا. فأخذوا قصبة يذرعونها فكانت سودة أطولهن يدا فعلمنا بعد أن ما كانت طول يدها الصدقة وكانت أسرعنا لحوقا به صلى الله عليه وسلم وكانت تحب الصدقة. باب صدقة العلانية وقوله الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية الآية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. باب صدقة السر. وقال أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. وقوله إن تبدوا الصدقات فنعم ما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم الآية ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. باب إذا تصدق على غني وهو لا يعلم. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رجل لا تصدقن بصدقة فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق فأصبحوا يتحدثون تصدق على سارق فقال اللهم لك الحمد لا تصدقن بصدقة فخرج بصدقته فوضعها في يد زانية فأصبحوا يتحدثون تصدق الليلة على زانية فقال اللهم لك الحمد على زانية لا تصدقن بصدقة فخرج بصدقته فوضعها في يد غني فأصبحوا يتحدثون تصدق على غني فقال اللهم لك الحمد على سارق وعلى زانية وعلى غني فأتي فقيل له أما صدقتك على سارق فلعله أن يستعف عن سرقته وأما الزانية فلعلها أن تستعف عن زناها وأما الغني فلعله أن يعتبر فينفق مما أعطاه الله عز وجل. باب إذا تصدق على ابنه وهو لا يشعر. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا أبو الجويرية أن معنى بن زيد حدثه قال بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وأبي وجدي وخطب علي فانكحني وخاصمته إلي وكان أبي يزيد أخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد فجئت فأخذتها فأتيته بها فقال والله ما إياك أردت فخاصمته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال لك ما نويت يا يزيد ولك ما أخذت يا معن. باب الصدقة باليمين. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عادل وشاب نشأ في عبادة الله ورجل معلق قلبه في المساجد ورجلان يتحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا فغابت عيناه. وبه قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة قال أخبرني معبد بن خالد قال سمعت حارثة بن وهب الخزاعي تقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول تصدقوا فسيأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فيقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها
منك، فأما اليوم فلا حاجة لي فيها. باب من أمر خادمه بالصدقة ولم ينامل بنفسه. وقال أبو موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو أحد المتصدقين. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير عن منصور عن شقيق عن مسروق عن عائشة رضي الله عنها وعنهم قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أنفقت المرأة من طعام بيتها غير مفسدة كان لها أجرها بما أنفقت ولزوجها أجره بما كسب وللخازن مثل ذلك لا ينقص بعضهم أجر بعض شيئا. باب لا صدقة إلا عن ظهر غنى. ومن تصدق وهو محتاج أو أهله محتاج أو عليه دين فالدين أحق أن يقضى من الصدقة والعتق والهبة وهو رد عليه ليس له أن يسلف أموال الناس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أخذ أموال الناس يريد إتلافها أتلفه الله إلا أن يكون معروفا بالصبر فيؤثر على نفسه ولو كان به خصاصة كفعل أبي بكر حين تصدق بماله. وكذلك أثر الأنصار المهاجرين. ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن إضاعة المال فليس له أن يضيع أموال الناس بعلة الصدقة. وقال كعب بن مالك قلت يا رسول الله إن من توبتي أن يخلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله. قال أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. قلت فإني أمسك سهمي الذي بخيبر. وبه قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله عن يونس عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الصدقة ما كان عن ظهر غنى وأبدأ بمن تعود. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا هشام عن أبيه عن حكيم بن حزام عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اليد العليا خير من يد السفلى وأبدأ بمن تعول وخير الصدقة ما كان عن ظهر غنى ومن يستعفف يعفه الله ومن يستغني يغنيه الله. وعن وهيب قال حدثني هشام عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وبه قال حدثنا أبو النعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وهو على المنبر وذكر الصدقة والتعفف والمسألة اليد العليا خير من اليد السفلى فاليد العليا هي المنفقة والسفلى هي السائلة. باب المنان بما أعطى لقوله عز وجل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى. الآية. باب من أحب تعجيل الصدقة من يومها. وبه قال حدثنا أبو عاصم عن عمرو بن سعيد عن ابن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث حدثه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم العصر فأسرع ثم دخل البيت فلم يلبث أن خرج فقلت وقيل له فقال كنت خلفت في البيت تبرا من الصدقة فكرهت أن أبيته فقسمته. باب التحريض على الصدقة والشفاعة فيها. وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عدي بن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوم عيد فصلى ركعتين لم يصل قبل ولا بعد ثم مال على النساء وبلال معه فوعظهن وأمرهن أن يتصدقن فجعلت المرأة تلقي القرص والقرص. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا أبو بردة بن عبد الله بن أبي بردة قال حدثنا أبو بردة بن أبي موسى عن أبيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ جاءه السائل أو طلبت إليه حاجة قال اشفعوا توجر ويقضي الله على لسان نبيه ما شاء. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا عبدة عن هشام عن فاطمة عن أسماء قالت قال لي النبي صلى الله عليه وسلم لا توكي فيك عليك. وبه قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة عن عبدة وقال لا تحصى فيحصي الله عليك.